ملابس المتسخة فيها بقايا طعام وبقايا زيوت من الجسم، وعفوا دم كمان قد يكون في الملابس هذه. تخيل لو خلطت في خلطة مع الماء، وحتكون يعني مصدر لحمل ميكروبي قوي. بعض كمان إذا كانت الغسالة نفسها درجة الحرارة ما هي واصلة لدرجة تعقيم الملابس، قد تكون يعني مصدر انتقال ميكروبي من شخص لشخص، حتى الغسالة نفسها تكون فيها مشكلة يعني. فيعني أنا النصيحة المفترض إنه الغسالة نفسها بعد دورات معينة يتم تشغيلها على وهي فارغة، ووضع يعني مواد معقمة للغسالة من أجل ضمان إنه المستخدم الملابس للزبون الآخر لا تتأثر بالملابس اللي قبلها.